ما عمرني شفت شي دريه بحالها، ما عمرني شفت شي بيبي بحالها. الحمد لله. أنس ماشي صديق ديالي، أنس خويا. أنا كبرنا في حومة واحدة، ولاد الرباط وأصدقاء. يعني تلقيت بواحد الحزن كبير هذا الخبر، ويعني راه بنتنا كاملين، يعني راه بحال حتى حنا مشات لينا بنتنا. كانت من أطيب الخلق بنتي، كانت من أطيب ملائكة. الخلق. ما عمرني شفت شي خير من طيور الجنة، ما عمرني شفت شي درية بحالها، ما عمرني شفت شي بيبي بحالها. الحمد لله، الحمد لله. كنتمناو من المغاربة أنهم يدعيو ليها، هي اصلا طير من طيور الجنه، ويدعيوا الوالدين ديالها باش الله سبحانه وتعالى يصبرهم، لانه ماشي سهله، كبده صعيبه. انا لله وانا اليه راجعون. والله يصبرهم كاملين. شكرا. ان شاء الله.